بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدنا مولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. या इलाहुल आलमीन जो भी कलम पाक पढ़ेगी या इलाहुल आलमीन जो भी कलम पाक मेरे मिलत की थी या इलाहुल आलमीन ताउन पेश किया गया या इलाहुल आलमीन इसका स्वाब हम अपनी तरफ से हदियतन तोहफतन नज़रनतन अकीदतन मोहब्बतन हजूर नमदार मदनी ताजदार उम्मत के गमख्वार नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करते हैं कबूल व मंजूर फरमा। या इलाहुल आलमीन तमाम कलाम का स्वाब तमाम का स्वाब या इलाहुल आलमीन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज दिन तक जितने मुमिनीन मुमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात इस दुनिया फनी से पर्दा करके हैं उनकी रूह को सारे स्वाब करते हैं कबूल व मंजूर फरमा। या इलाहुल आलमीन खास कर खसूस हाजी अशरफ साहब के वालिद साहब और वालिदा साहिबा की रूह को सारे स्वाब करते हैं कबूल व मंजूर फरमा। या इलाहुल आलमीन और जिनके ख़ानदान से तल्लुक़ रखने वाले जितने
مرد عورتوں بچے بوڑھے اس دنیا فانی سے پردہ کرتے ہیں ان کی روح کو صالح ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہ العالمین خاص بالخصوص اس قبرستان میں جو مدفون ہیں یا الہ العالمین ان کی روح کو صالح ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہ العالمین صاحب مزار کی روح کو صالح ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہ العالمین تمام بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہ العالمین سب کی قبر کی منزل آسان عطا فرما یا الہ العالمین کل جب بروز نفسہ نفسی کا عالم ہوگا سورج سوا نیزے پر ہوگا ہم سب کو اپنے عرش معلیٰ کے نیچے سایہ تعدیر عطا فرما یا الہ العالمین اس گھر میں بسنے والوں کی خیر عطا فرما سب کو آپس میں اتفاق اتحاد سے رہنے کی توفیق عطا فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.